انه يختار عمر شيء تعمله اسلام، بس ما نفس هي الضربة بس تكون على الطاولة. يلا اسلام، مو هيك. ليرة ليرة. أكثر. 5 ليرة. لا مستا ما بصير. يلا. تحدي تحدي تحدي. يلا. الكل معكم عمر، معكم اليوم رجعناكم تحدي جديد، فيديو جديد. ما بعنا يا. اذا ما شفتوا فيديو الصوص روحوا شوفوه، نحن كنا ب vlog العيد وراح الصوص. عم بتقولوا هلا ما في صوص لاني اخذته الحمامة، اخذته الحمامة لعند امه يعني. هلا رح نبدل الغراب، هلا رح ابدل انا هون الكاسات مشان ما يشوفوه عمر واسلام، لان بجوز شافوا انا وعم بطبق. يلا الكاسه، كل واحد بيختار كاسه وبأربع لقدام، اللي بيربح بتكون صح بقول له صح، اللي بتكون غلط بقول له غلط، واذا واحد ربح بنعطيه محاولة ثانية. يلا عمر. ازرق بدك. غلط، رجع. يلا اسلام. صح. يا عدي عدي. يلا كملي، عيدي وحده ثانية. ايه على الثالثة. غلط غلط، ما بصير، حطيتيها بمكان وغلط. يلا اتركي هاي، خلص دور عمر. غلط. الاولى ها مو الثانية. غلط اسلام، شيليها خلص، حطيتي غلط. حطيت. غلط. بسرعة بسرعة. اسلام، اول وحده او الثانية؟ الاولى ولا الثانية؟ ايش بتقولي؟ من الاولى ولا الثانية هي؟ حطيتيها على الاولى. خطأ. خلص. لا ما يلا ما قلت عمر، يلا. دوري الثانية. يلا اللي بعده. دوري. يلا. هذا. يلا صح، كمل. يلا عمر عم يربح. صح. يا ايش بك اسلام؟ ورجيني وشك. معلش، تحدي وفيه خسارة وفيه ربح. تعالي، ايش صار لك؟ جنت جنت يا جنت جنت جنت. تعالي تعالي، لسه في تحديات كثير، في تحديات كثير. مع التحدي الثاني بعد ما يعني راضينا اسلام خانم. يلا هلا كل واحد طلعوا الكاسات، الورقة مقلوبة على القفا، هن رح يختاروا. ايوه لاني عمر بيعرف يقرا شوي عربي، انه في كلمات بيعرفها. اسلام حطيها سكريه سكريه لبين ما نبلش. هلا قبل شوي مين بلش اول؟ عمر، فهلا اسلام رح تبلش اول. كل واحد بده يسحب كاسه، يختار كاسه. انا اول شيء بلشت بعد عمر انا. يلا هلا نشوف. يلا اسلام اسحبي كاسه، شوف ايش بده يطلع له. انا كان بدي بابا. يلا اسلام ورجينا لنشوف. بكرهه. ها بدي تحكي شي بتكرهيه بعمر او فيني، شو الشي اللي بتكرهيه؟ يلا. امي بحبها كثير، لهيك بكره عمر لاني ما بيلعب معي كثير. ها بتكره انه بتكره فيك هذا الشيء، مو بتكرهك الك، فهمت؟ يلا. بس انا بلعب معه. شيل الورقة عزي، ما كتير، هي عم تقول ما كتير، هي ما قالت انه. يلا ايوه. كان بدي انا هذا السؤال. كيف بدك؟ طالع فيها الشل والوان. يلا اختاروا كاسة يا عمر. لا انه في شيء تاني بيكرهوا فيكي، مثل ما انت في شيء بتكرهيه اللون هو. اللي انا سويته هي انا سويته، متأكدة. يلا. أنا عملتها. يلا. بس بيطلع لي شيء حلو. ورجينا شو. مش ماشي. ورجيني اشوف، اشوف ملح. يلا بده ياكل ملح عمر. بس مع ليمون. تفضل. لا ما بصير. يلا. معلش لا. لا ما معلش لا. يلا يلا يلا. بدي هاي. كمان ما كفت، ما كفت. يلا يلا بسرعة اخترتي. يلا هلا نفتح كل ما بصير. انا بطعميك. استسلمت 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 استسلمت، خلاص خلاص. لا اسلام. يلا اسلام اختاري الكاسة، ما ترشي ملح ما بصير. ورجينا عمر اقرأها. هلا بيقول. ها انا بدي اقول لك اياها، قرأتها. بدي تقولي انه انت شي مرة كذبة كذبتيها علينا، الي ولعمر. قولي. بابا او بابا كذبتي شي كذبة وانت مالك عاملة هيك او شي يعني. انا هديك المرة وقت قلت لك ماما احط حمر ايه. رحت حطيت حمرة حقيقية. يا وأنا بعرف. نحن اتفقنا انه ما بقى تحط حمرة. على اساس انه gloss قصدك. حمرا بتبين شوي. لا بقى تعيديها مشي. هي نصها حمرا نصها gloss. يلا عمر. بدي اختار هي انا. ما بصير، خلص اخذتها. يلا. Please please please. يا طلعت لي اكل مش مش. ورجيني اشوف. مبين يا عوي. يلا عمر، يلا عطية. لا عمورة، سمعنا سمعنا. ما بتعرف تقرأ اساسا هي يا عمر. يلا عوي عوي. يلا في عقاب اذا ما عويت. خلاص بلاها. يلا اسلام. ليمون بقشره مع الاسف. اعطيكي. عضي عضي عضي. يلا لنشوف اسلام. عضي عضي عضي. لا تجيك. انا اكل كثير لاني عم يلا هو هلا عوا. ايه مشي. يلا نقطة صغيرة. قولي. صح باكل اللي جواته. ما اكل. برا. Okay دوري. دورك، يلا عمر. شلتها. هي انا بعرف ايش هي. هو ذاتا نحن طالعناها، قال لك ايش هي كذب. ها ايش العزي مشان ما نخربط. مرة ثانية عشان نصير ترجع. يلا رجع خذ وحدة لنشوف. بس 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 هي تمام. يلا. يا بس بس ميو. يو يا ريت لو انا طالع ال حرمش حرمش حرمش. ورجيني ورجيني، كله عمر عنده مشمش سر. يلا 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 يلا. سر بالي حار. لا ما هو حار، فليفلة كتبت على الحار. هاي سر، يلا قول. في مرة قلت لك رايح اشتغل مع امي، انت شكلك عرفتي. ايه. هات لعبت مع رفقاتي. لانه هو دائما عمر بيعمل فينا هيك انا واسلام. راح مع رفقاته، قال لنا بده يروح عند ابوكي، هو راح. بس اول شيء والله رحت عند ابوي، والله اول شيء رحت عند ابوي. هو عمر بيهرب من اسلام، بقول لنا نازل على الشغل، بيروح عند يلا رفقاته. اخترت اخترت هم اقرا لنا اياها لنشوف. لا هلا بيكشف. والله. ورجيني انا بدي اشوفها. خلص يا طلع لها فلوس. فلوس. صاري. متأكدة؟ يلا اعطيني فلوس. يلا اعطيك فلوس. هلا الصدمة لاسلام بالفلوس. ليرة ليرة. 5 ليرات. قال ورجيني كمية، ما بصيروا لك، ما بصير. هذا انا مجهزته مقلب لمين اللي بده يربح الفلوس ويفرح، بس ما بيعرفوا في ورقة فلوس. اطلعي اطلعي، لو طلع على عمر نفس الشيء. يلا يلا اطلعي قعدي على نفس القعدة، يلا على التحدي. ايه اسلام بس بتقضينا. لا دور، غيرنا الورقات لانه عمر شاف. يلا عمورة. أريد هذه أقل. مرجيني اشوف اتاكد، لاني عمر كل شوي بقول طلع له مش مش. يا مش مش هالمرة عن جد. ثواني، بتعرفي الصراحة؟ لا أقول لك شغلة، أنت أستاذ فتحت لي عيني بدون قصة، عم شفتك أنت عم تعملي هيك، عم تقلبي عم تقلبي. كنت بدي اكب ورقة المشمش كليا. لا لا تبكي، عم بقول بدي اكب ورقة المشمش كليا. جد بدي. خلص يلا. انا رايحة اغير اسلام، انا رايحة سانو لا لكم ايش بدي اعمل. ثواني سكر سكر الكاميرا واظبط وارجع لكم. ربطنا لاني عمر طلع كان عم بشوف واعترف بنفسه. يلا نشوف، يلا اختار. مش مش ورجيني اشوفه. اختيار انه يختار عمر شيء تعمله اسلام، بس ما لنا خبر بدها تطلع لعمر. اسلام طب هذا على ذوقك، غيرنا وخربطنا وكل شيء. ارجع عيدي. ما بصير كل هذا نعيد مشان بكي اسلام. يلا اختار لها شيء، اختار لها شغله. خلص حتى خربطنا. ارجع رح ارجع. هذا عمر اختاره. اختيار. رجعت طلع له اختيار. طب ايش يعمل اكثر من هيك؟ يلا عادي عادي. ايوه واخيرا اقتنعت. يلا عمر. كل اللي عملنا ملح. ليمون وملح. ليش عطيتها هيك شيء سهل؟ الا ترقص مثل الجدبان. بيعرف ايش في قدامه، عم بستناه من اسلام اذا قال له. على فكرة يعني فكرتيني. عم تقشر الليمون بايدها. يا ربي، هلا بتقلي ايه اسمعتي وجعتني. يلا يلا يلا، كليها كليها. لا انا ما خوفان منه، انا هيك مشان مشان تعطيها اجواء. اكلتي كمان نقطة. ايوه هلا اكلتي ليمون. لا هاي الوردي مو اخترنا اختيار ثاني. يلا. قولي بسم الله. اين هي؟ هاي اين هي اسلام؟ هاي هات لاشوف. ايش نعمل؟ حظه العمر يطلع له المشمش من اول اللعبة. بس خليني مش مش اعطيه. ما بصير، ما بصير. اسلام رح تاكل نقطة فليفلة. يلا اسلام يلا. ما بصير. بس عادي لا اكله، لا تعطيها. أكلة اسلام فليفلة يا جماعة، أكلة فليفلة. ولي اسلام ده يطلع حد كتير. حلوة طلعت يعني؟ يا الحظ، كل الحدات كتير كتير طلعوا لها حلوة. طلع لها حد لحظة الإدراك. انا طلع لي. يلا هلا المشمش مع الأسف طلعت لعمر يا إسلام، لأنه هو عن جد عمر صار له ساعة على المشمش، كل شوي يقول مشمش. انا اخترت انا بتعرفي شو سويت؟ اخترت حدنان عبالكم حد. انا اخترت اخر شيء حد، حطيت فوق. إذا بتحبوا الله جيبوا المي. أمي جيبي مي، أنت كبيرة ملك صغيرة. إذا بتحبوا الله جيبوا. ما بقى تحسني تقومي؟ أنا ما بقى تحسن تقوم من ورا الحد. قومي كلي سكاكر منشان هيك تروح لحد. يلا شطورة. عطوها مشمش، أخذت لك المشمش. مع تحدي قنينة المي، يلي بيوقفها بيضرب الثاني كف، بس ما تقول كف كثير كثير كثير. أنا وقف. أنا هلا صار ثلاث مرات قبل ما نبلش. أيوة. أيوة. القنينة سكرت على الطاولة هيك اتشقلبت وقفت. هلا يلا، لنشوف. بسم الله. أول شيء هاي فكرة للجميع. ما زبطت. يلا اسلام دورك. بسرعة بسرعة. طارت على الأرض مو بس. أوه عمر. زيادة. يلا اسلام. كان بدها تعمل هاي الحركة. ما زبطت، ما زبطت. يلا اسلام. عموري لعيب. يا وقفت رجعت وقعت. يلا هيك بقى. بس وقفت. ما بصير توقف على الطاولة التحدي. اوه عمر وقفت. توقع. لشوف اسلام ايش بدها تعمل فيك اخر شيء. لازم شوي تحاولي تركزي اكثر. لمستها ما بصير. يلا. يا حرام كنت توقفي. لا اسلام ولا مرة ربحتي. اسلام ما كنا عم نصور ووقفت لاني هنا. رجعي جربي، يلا رجعي لنشوف. ليه انا ما كنت عم اصور؟ قلت لها تدربي قام وقفت فورا. زقيني. عمر لاني متاكد انه زبطت معها لهيك عم بقول لها. ماشي سويت سويت. يلا ساوي. يلا اسلام ركزي ركزي. ماشي نقولي زين لازم تخففي ايدك شوي. طلعي. بعلم ما بعرف بتعلم. اوه عموري. يلا اسلام 3 محاولات ورا بعض. عمر لاني عمل 3 مرات نفس هاي الضربة بس تكون على الطاولة. يلا اسلام. مو هيك. يلا. اوه زبطت. لأني سويت ما عمل سوى 3 وأنا 2 ما صار. يلا. لازم أسوي بقى 2. ما زبطت. يلا اعطيه كف لعمر، مو انتي ربحتي؟ يي لا شطورين ما بتضربوا مع بعض، انا تخيلت اقوى من هيك. لك سويت واحدة كمان ما سويت صورنا. لا يلا هاي اذا بتوقف لا تحطوا like واشتراك. لهون بكون خلصت الفيديو، لا تنسوا ال like وال share وال subscribe. لا هي اذا بتوقف لازم نحط اشتراك. لا لا لا. ايش صار؟ ما وقعت ولا وحدة. like واشتراك، وانا سويت هاي لتحطوا like واشتراك. يلا نشوف اسلام. اما سوى مرتين. ليحطوا like واشتراك اكيد. ها وقفناها على الساوي. اوه صارت صارت. حطوا like واشتراك. اعطيني اياها. اسلام. اعطيني اياها. يلا اخر مرة. اخر مرة وبعدين مرة.